المدينه دي او انت هتعرض البروبوزال بتاعك تكون حاطط شكل المدينه دي اللي هي مدينه عالميه ولكن باعلى معايير امان في العالم. احنا اوريدي الكلام ده قطعناه في كونسورتيوم راجع كل الكلام ده واتعمل بقى لنا سنتين ونص ووصلنا ان احنا حاليا بنبني المينا اصلا. كان هيبقى في شراكه او اي استثمار بيننا تبقى انت عارف ومجهز نفسك على كده، لان مفيش اي تمويل هيتم داخل البنوك المصريه. انت تجيب فلوسك من بره تيجي. ده كان ده مهم جدا. النقطه الثانيه اللي ذكرها الدكتور عاصم موضوع ديزني. احنا بالفعل ده كان احد مشروعات المؤتمر الاقتصادي الاول لمطروح، وده كان من ضمن المشروعات اللي احنا طرحناها. مش ديزني مشروعات على غرار ديزني، يعني مدن ترفيهيه عالميه على غرار ديزني. وده بالفعل تم دراسته وتم طرحه على مجلس الوزراء وتم طرحه كاحد مشروعات المؤتمر الاقتصادي وتم البت فيه الموافقه عليه. اما مطروح ده نص مليون. انا عامل المشروع عشان تبقى مطروح مقصد، عشان مطروح مصر كلها تجيب تاثير مينا كركوب على بقيه المواد. دي اتعملت واتدرست ودي اخذت موافقه سيد قناه السويس، سيد الفريق مهاب، واخذت موافقه وزاره النقل معالي وزير النقل. فاذا الموضوع هذا نقطه اتغطت ودرست ان مفيش اي تعارض ولا فيش اي تاثير.